دونك غادي نحاولوا نكملوا لا فيديو، غادي نجاوبوا على الكيسيون 1 اللي قالوا لنا فيه donner une estimation ponctuelle de la proportion P de ménages ayant une voiture dans la population et justifier son choix. غادي نديرو اف. دابا هذه الاستيماسيون بونكتويل. استيماسيون بونكتويل كنديرو هاد الطريقه اف ان un estimateur sans billet et convergent. Et par conséquent هادي ما كتكتب في الاستيماسيون بونكتويل. et par conséquent absolument correct. Absolument correct de la proportion P de la population c'est-à-dire دابا شنو كتعني c'est-à-dire f de n f n شحال كتساوي؟ هي x sur n. شنو هي x؟ قلنا هي 80 و n هي 200. يعني شنو تعطينا 0,4. هاد 0,4 et l'estimation de proportion de la population. De la population. صافي. دابا غادي هذا هو الاستيماسيون بونكتويل. هذه استيماسيون بونكتويل. دابا غادي نديرو استيماسيون intervalle de confiance. غنديرو intervalle de confiance. هاد risque de 5% شنو كتعني؟ كتعني هي 100 moins 5 اللي هي 95%. دابا قبل ما كنديرو الانترفال دو كونفيونس اول حاجه خاصنا نديرو البارامتر ديالو اف ان. قلنا سوي لا لوا نورمال. اشنو كيكون هنا؟ كتكون هنا بي وهنا الغاسين ديال بي فوا كيو سور ان. دونك غادي نعوضو كل حاجه ب اف ان سوي لا لوا نورمال. بي قلنا هي 0,4. الغاسين ديال 0,4 فوا 0,6 سور 200. 200 اللي هي جات هنا ما عنديش نسدو القوس اللي هي 0,0326. دابا عاد باش غادي نديرو الانترفال ديال البروبورسيون. الانترفال ديال البروبورسيون اللي هو الانترفال دو كونفيونس. قلنا عندنا ريسك 5%، يعني هي 100 moins 5 اللي هي 95% ديال. غادي يساوي لينا اف ان موان تي فوا بي كيو سور ان. هنا غادي نديرو بي اف ان بلس تي فوا بي كيو سور ان غادي يساوي لنا بي دو تي موان ان. شنو قلنا؟ غادي يساوينا 95% اللي هي 0,95. باش نلقاو تي بور تروفي تي
غادي نديرو دو بي دو تي، هادي كلشي ولا كيعرف يخرجها حيت ساهله. دو بي دو تي موان زان ايكال 0,95. دونك بي دو تي غادي تساوي لينا 0,95 بلس 1 سور 2 اللي هي 0,975. هادي غادي نقلبوا عليها في الطابل ديال لو نورمال، غادي تكون بحال هكا الوسط، غادي نشوفوا هنا وهنا، وهي ماشي غتكون هنا، غادي غنديروا لهم العصام اللي هي بي ديال 1.96. 1 ديال 1.96 غادي تمشي بي مع بي، وغادي تبقى لينا تي ايكالا 1.96. غادي نبداو نعوضو كل حاجه، غادي نبداو نعوضو هاد ليلات، غادي نعوضوهم بدي شيفر. اف ان هي 0.4 موان تي لقيناها هي 1.96 في هادي حسبناها هي 0.0346. غادي نديرو بي صفر، غادي نبداو نديرو هنا درنا موان، دونك هنا غنديرو بلس 0.4 زائد 1.96 في 0.0 3 6. هذا شنو غادي يساوي لنا 95%. هذه الا درنا الكالكول ديالها غادي نلقاو 0.3321. وهذه الا درنا الكالكول ديالها غادي نلقاو 0.4678. هادشي كيساوي لنا 95%. دابا غادي نجاوبو على troisième question. نقرا لكم troisième question. Quelle doit être la taille de l'échantillon pour connaître P au risque de 5% avec une erreur absolue inférieure à 1%. عطينا l'erreur كيساوي لينا 1%. دابا حنا بغينا la taille de l'échantillon. la taille de l'échantillon اللي هي n. دونك كيفاش غادي نلقاوها؟ غادي نديرو t فوا بهاد الغلاصون باش كنلقاوها فوا racine ديال PQ sur M. هنا l'erreur خاصنا نحيدو هاد الغاسين. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو puissance au carré t au carré فوا PQ هادي l'erreur au carré. دونك هادي غتمشي هنا وهادي غتهبط هنايا t au carré PQ لا l'erreur au carré n. غادي نبداو نعوضو هاد لي لتر بلي شيف. حنا ديجا لقينا تي حيت قالك يبقى بنفس لو ريسك اللي هو 5%. حنا ديجا لقينا تي هي 1.96. غنديروها او كاري في 0.4 في 0.6 على لوغور اللي هو 1% اللي هو 0.01 حتى هو بويسونس 2. شحال غادي يعطينا؟ غادي تعطينا هادي 9219.84. دونك ان اكبر من 9219 غتصير لنا 84. هاهي لا طاي دو ليشونتيون. هادي طاي دو ليشونتيون طاي دو ليشونتيون او ريسك دو 5%. دابا غادي نديرو كاتريام كيسيون. La quatrième question. Si l'on prend pour vraie valeur de P la valeur calculée en question 1, entre quelles limites la fréquence observée Fn sur un échantillon de 200 ménages tombera-t-il avec une probabilité de 98%. دابا هنا في الاول عطاونا 95%، هنا عطاونا 98%، يعني تي تبدلات. غادي نديرو نفس الانترفال، غنديرو انترفال دو كونفيونس اللي هو 98%،
غادي نديرو بي، نديرو اف ان موان تي فوا راسين ديال بي فوا كيو سور ان، حصار ما بين بي، وهنا غنديرو اف ان بلس تي فوا راسين بي كيو سور ان. هادي شنو غادي تساوي لنا؟ دو بي دو تي موان ان. عطاونا البروبابيليتي ديالها هي 98%، يعني 0.98 pour trouver t. pour trouver t غادي نديرو دو بي دو تي موان 1 إيكال 0.98 اللي هي بي دو تي اشنو كتساوي لينا 0.98 بلس 1 sur 2. هادي كاملة غتعطينا 0.99. الا قلبنا في لو طاب دو لا لوا نورمال غادي نلقاوها هي بي ديال 2.33. دونك غادي تمشي بي مع بي وغادي تبقى لنا تي ايكالا 2.33. غادي نبداو نعوضو كل حاجه. هاد الليلات غنعوضوهم بلي شيفر ديالهم. اكسبيرونس لا باردون انترفال دو كونفيونس كيساوي اف ان هي 0.4 موان تي هي 2.33 فوا هاد الغاسين ديال بي فوا كيو سور ان لقيناه هو 0.0346. غنديرو هنا درنا موان دونك هنا غنديرو بلوس 0.0364. الا درنا الكالكول ديالهم شنو غادي نلقاو؟ غنلقاو هادي غادي تعطينا 0.3193 صورة ما بين بي، وهادي غتعطينا 0.4806. هادشي كامل كيساوي لنا 98%. غادي نعطيكم واحد لا كيسيون عندي نحسبوها كيسيون 5، هي لا كومباريزون اونتر هاد لي دو انترفال. لا كومباريزون كيفاش كنديروا لا كومباريزون فاش كيكونوا عندنا جوج ديال لي انترفال. بحال دابا هنا اول حاجه كنديروا انترفال دو كونفيونس ديال 95%، كنديروا 2 فوا تي فوا الغاسين ديال بي فوا كيو سور ان، والاخرى غادي نديروا الانترفال دو كونفيونس ديال 98 كتساوي 2 فوا تي فوا بي فوا كيو سور ان. هي هنا الفوق غادي نبداو نعوضو جوج في شحال لقينا في التي الاولى؟ لقينا 1.96 في هذه لقينا هي 0.0346. وهنا غادي نبداو نعوضو جوج في شحال لقينا في التي هي 2.33 في نفس هذا 0.346. هاد الاولى غادي تعطينا 0. الا هدينا الكالكول ديالها غنلقاو 0.1365، وهذه الا درنا الكالكول ديالها غادي نلقاو 0.1612.